انا مشيت 2 كيلو عشان اجيب لك الورده دي، مش دي اللي كانت عاجباكي؟ حلو قوي. على فكره انا اللي انا اللي قطفتها. يا خال، ايه يا حبيبي؟ ايدك ما قلتليش بقى يا خال، لما تتجوز صبحا ان شاء الله مين فيكم اللي هيخلف؟ هتسموا ايه؟ وغلاوتك عندي، لو جبت واد هسميه ادم. ايه؟ طب ولو بيت؟ ولو بنت بقى هسميها هنا عشان يبقوا ادم الهنا. طب وانت يا ادم لو جبت لك كده ولد حليوه زي ابوه هتسميه ايه؟ بص انا في الولاد بحب اسم عمر ويوسف. طب ولو بيت؟ ولو بيت هسميها طبعا هنا عشان تطلع حلوه زي امها. عارف يا ادم، اسعد احساس في حياه اي واحده انها تبقى شايله ابن او بنت من حبيبها جوزها. الله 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 على الكلام الجميل. سامعه سامعه يا صفحه؟ وان شاء الله انتوا هتخلفوا عيال كتير، هتجيبوا قرطه عيال ويجروا هنا على الخضره ويطلعوا فوق الشجر.